كتعانوا ليا من نزلات البرديه، من سعال، العطيس، سخانه، البرد. هذه هي الوقيته ديالو، لانه وليداتنا الصغار، لا حنا ولا وليداتنا، يعني ماشي غير حنايا ولا غير وليداتنا، كنا البنات كنمرضوا. بعض المرات بامراض اللي هي خايبه، بعض المرات غير بشي شويه ديال الكحه. كاين بعض النساء اللي وصلوا لمرحله ديال الكحه ما كتفرقهمش النهار كامل، 24 ساعه على 24. كاين اللي داروا الدواء، شربوا السيرو، شربوا بزاف ديال الحاجات وبدون جدوى وبدون منفعه. وصراحه انا وحده منكم ما خليت ما جربت في هذه الوقيته هذه، انا والبنيته ديالي، البنيته ديالي كثر مني، مازال انا البنات شويه وقاومتها الحمد لله. ولكن البنيته ديالي الله يحفظها لي ويحفظ لكم وليداتكم تهلكات صراحه بالكحه. بكثره الكحه نهار كامل، والليل كتزيد عليها الكحه، كتجهد كتر، كتدوبل. بليس البنات شويه السخانه، المنزله، نيوفا كيسيلو، يعني بزاف المشاكل البنات. فبغينا شي وصفه تكون فعلت وتاركه كما تنقولوا وامنه. اهم حاجه البنات هو الامان، ومضاده كما تنقولوا بزاف ديال المشاكل في الجسم. تقضي على بزاف ديال البكتيريا، بزاف ديال الحاجات، على مرض الانفلونزا، على المهم بزاف الامراض. ما كاينش غير هاد المرض هذا، كاين بزاف ديال الامراض. المهم البنات وصفه زوينه، سهله. بعدا قبل ما نبداو، بزاف الناس يقولوا لي واش سهله ولا ما فيها ولا ما سهلاش، يعني واش فيها كثره المكونات ولا كثره المقادير. لا البنات والله ما فيها كثره المكونات ولا كثره المقادير، بالعكس. كتبقى بصفر درهم الا عندك كاع هاد الاعشاب هادو، هاد المكونات سخونه. لانه يعني هاد الوقيته هادي ديال الحاجه السخونه، الحاجه البارده غير ايفيتيها وغير بعدي عليها. لانه اياتها حاجه البنات بارده ما كنستحملوهاش، ما كنتقبلوا. الدات بعد الدات ديالنا البنات ما كتقبلهاش، يعني الدات ما كتبغيش لك شي حاجه بارده، كنبغيو الحاجه السخونه والحاجه الدافيه. المهم البنات هاد الوصفه كتشرب سخونه. لوليداتك دقه بطله البنات، قسما بالله الى النهار الاول غادي ديريها غادي تحسي بواحد الفرق كبير. الا عاودتيها لا دوزيام فوا ولا لتاني مره هضره اخرى وكلام اخر. داكشي علاش نقول لكم البنات وصفه زوينه، سهله التحضير، اقتصاديه، فعال الحمد لله، ومن اروع وابسط ما يكون بالنسبه كما تنقولوا حنايا الكحه، السعال، المنزله، اي مرض البنات عندكم غادي تخلصوا منه بواسطه هاد الوصفه هذه ديال الحليب والزعتر. المهم انا غادي نبارطاجيها معكم كما تنقولوا اون ديتاي. هذه هي الوصفه اللي كتنقذني انا والبنيته ديالي ديما في البرد. كندير هذه وكندير واحد الوصفه اخرى حتى هي غنبارطاجيها معكم الا بغيتوها. كتجي غزاله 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 بالشريحه. واحد الوصفه كندير انا بالشريحه كتحمق حتى هي ساهله ماهله. غادي نعطيها لكم، ولكن البنات نحاول هاد لا فيديو لقى عليه كما تنقولوا تفاعل. بارطاجيوه مع البنات اللي كتعرفوا، بارطاجيوه مع شي وحده مريضه الله يعافيها ويشافيها يا ربي عاجلا يا رب. بارطاجيوها مع العيالات، البنات، النساء، كما تنقولوا كلشي الاحباب والاصدقاء والمعارف ديالكم، باش هكذا تعم الفائده للجميع. لانه في حال هاد الوصفات في قويته ديال البرد والله القسم الا كدو اجر كبير ومضاعف، التريبل والكثر كاع. لانه في وقيته البرد كتنقضوا بزاف الناس واحد اخرين اللي كيعانوا من السعال، السخانه، الراس، حريق، بزاف ديال الحاجات البنات، لا الكبار ولا الصغار. انا باش عجبتني كنعملها حتى البنيته ديالي، وكيديرها حتى الزوج ديالي حتى هويا، وحتى انا الحمد لله كنديروها كاملين في الدار كون عائله، يعني كنديروها. بطبيعه الحال حتى نتوما يديرها الزوج، الاب، الاخ، العم، ديرها لميمتك، ديرها لجداتك، ديرها لوليداتك. المهم امينه وزوينه. وما تنساوناش من لي لايك، عافاكم الله يفرحكم والله يسعدكم دنيا واخره. ما تنساوناش من ناحيه لي لايك، وكذلك حبيباتي ما تنساوناش من ناحيه التعليقات ديالكم والكلمه الطيبه ورحمه الوالدين والايموجي اللي كتخليو ليا. المهم مرحبا بكم والف مليون مرحبا. وعلى بركه الله البنات نمشيو باش نتعرفوا على المكونات ديال الوصفه والطريقه ديال التحضير والطريقه ديال الاستخدام والاستعمال. المهم التفاصيل كامله. اول حاجه احتاجوا كاس كبير ديال الحليب. انا خديت هاد الوصفه غنوجدها معكم نيت وغنعطيها للبنيته ديالي تشربها، لانه كما قلت لكم البنيته ديالي كتعاني من الكحه بزاف البنات، خصوصا في الليل. شكون اللي في حالي تخليها لي في التعليقات، تقول لي حتى هي وليداتها كيعانوا من هذا المشكل هذا. المهم انا البنيته ديالي كتزاد عليها الكحه غير بالليل، في الصباح شويه، ولكن بالليل بزاف الحريق اكثر. المهم كما قلنا كاس كبير ديال الحليب، مع كميه البنات ديال الزعتر. ها هي كميه ديال الزعتر يكون واجد ومصوب. وكذلك البنات غتحتاجوا معايا كميه ديال السكينجبير،
اولا الزنجبيل راه دقه بطله البنات السكينجبير للمنزله ولا الرواح بصفه عامه. هاد السكينجبير خطير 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 وزوين، وراه ما كيجيش كما تنقولوا حنا لوغو ديالو خايب، لا غير كونوا متاكدين وكونوا كما تنقولوا مرتاحين من هاد القضيه هادي، ونيو بالكم لانه بزاف الناس يقولوا لي ياك ما لا غوسيت غتجينا كما تنقولوا حنا شويه مره ولا شويه حاره. لا البنات عندنا هاد الناحيه غير ارتاحوا. كذلك حبيباتي غتحتاجوا ليا التحليه، غنديروا هنايا العسل، والعسل غنديروا انا غير ديال السكر. انا كندير البنيته ديالي شويه العسل لانه ما كتبغيهاش كما تنقولوا وليداتنا راه ما تيتقبلوش هي داك اللوغو الحار ولا لوغو المر، دائما كيبغيو شي حاجه سكريه شي حاجه حلوه. المهم عندي هاد العسل هذا مستحضر من السكر، هذا البنات فيه 600 غرام زوين، وكيعمل تقريبا شي 10 دراهم مغربيه، يعني ثمنه رخيص. المهم قلنا العسل، السكينجبير، الزعتر والحليب هذا البارد العادي كامل الدسم. وتحتاجي معايا ان شاء الله اخر حاجه هي شويه ديال القرفه، قرفه باودر، اما القرفه باودر اما القرفه عواد، بحال نفس الريزولطه ولا نفس النتيجه. انا دابا غنديرها بودر. المهم هادو هما المكونات، يعني لا لاحظتوا معايا مكونات ديال الرخا والرباخه اللي كيكونوا في كل بيت تقريبا هاد الوقيته ديال الشتوى. غير حنا ما كطيحش لينا الفكره ديال نصوبوا شي محلول زوين سخون لوليداتنا ولينا ونهدئوا لهم الاعصاب ديالهم، لانه الزعتر معروف بهاد المسائل هادو، يعني ما كطيحش علينا الفكره. ولكن انا اليوم مع القناه ديالي بطبيعه الحال اللي هي قناه الهام شانيل، دائما الجديد دائما الهميزات يوميا الحمد لله، فانا معاكم وغادي نبقى مستمره معكم باش هكذا ديما الهميزات وديما احسن ما يكون ان شاء الله تنجيبوا لكم حتى لعندكم. المهم دابا غادي ناخذ واحد الكاسرول باش نوريكم الطريقه ديال التحضير على بركه الله. كناخذوا البنات هذا الكاس ديال الحليب كنوضعوه في الكاسرول، وكنزيدوه البنات شويه ديال الزعتر، وكنزيدو البنات شويه ديال القرفه، شويه ديال السكينجبير. بالنسبه للبنات اللي عندها الوليدات ديالها ما كيبغيوش ليها السكينجبير ما تكثرش منه، دير غير شويه. العسل راه كنخليو كاخر حاجه البنات، يعني كنخليو غير التحليه، راه ما كنديروش مع المكونات. المهم دابا بعد ما درت هذا الكوكاب انا درت عفوا غير كاس. انت ديرين السيترو مثلا الا كانوا عندك 3 الوليدات ولا انت والزوج ديالك ووليداتك ما غيقدكش كاس، ديري ايترو ولا السيترو. شوفي انت ديال الحليب كامل الدسم وصافي. وهي الوصفه واجده دغيا تصوبيها في 5 دقائق. صراحه كنوجدها البنيته ديالي حتى كتبغي كاع تنعس، وكنوجدها ليها كنعطيها ليها من بعد ما كتبقى تشرب لا ما لا والو مباشره كتمشي باش تنعس، باش هكذا تبقى لها في القريجيطاس ديالها. وفي الصباح فاش تمشي للمدرسه يعني تلقى ديجا بعدا راه شاربه دواها طبيعي، ماشي الدواء كما تنقولوا ديال الفارماسي ولا ديال الفرماسيان، لا هذا طبيعي البنات وزوين ليهم حتى من ناحيه الحليب، يعني كطاقه وكالسيوم وتبارك الله كيصحح العظيمات كيطول الوليدات، يعني ما شاء الله وصفه زوينه وبزاف. انا ديما كنعطي البنيته ديالي الحليب كل نهار تقريبا كنعطيها واحد السيطرو ديال الحليب في النهار باش هكذا تستافد منه مزيان. كاين اللي كيعطي الوليدات كتر كاع، ولكن انا كنعطيها غير السيطرو في النهار. المهم دابا البنات غنغلي هاد المكونات هادو ومن بعد غادي نرجع معكم باش مباشره ان شاء الله باش نقدم معكم الوصفه ونعملوا ليها التحليه. المهم البنات دابا راه وضعت الكاسرول ديالي فوق النار هانتوما، غادي نخلي حتى يغلى ليا هاد الحليب، يعني كما تنقولوا كطلع له الفايضه مزيان. عاد من بعد ما كيغلي كطلع ديك الكشكوشه وديك الرغوه صافي كندوز مباشره باش اما تصفيه. انا صراحه بالنسبه للبنيته ديالي كنصفيه ليها، ولكن انا كنشربو هكذا. مي الوليدات ديالك صغار بطبيعه الحال ما غاديش يتقبلوا لك الزعتر هكذاك خضر هكذاك بودور، يعني ما غاديش يتقبلوا بطبيعه الحال. غيبيو وصفه اللي هي سائله خاتره صافيه كما تنقولوا ما فيهاش الشوائب ديال اي عشبه. فانا كنصفيه ليها لانه ما كتبغيش تاخذوا ليا بهذه الطريقه هذه، ولكن انا كنشربو هكذا. حتى نتوما البنات الا وليداتكم اولا بنيتاتكم ما تيبغوش يشربوا لكم شي وصفه هكذا فيها الاعشاب فصفيوها ليهم عاد عطيوها ليهم، وانتم بطبيعه الحال لكم حريه الاختيار. المهم البنات ها هي سايره كتغلي، انا ديتكم معايا مرحله بمرحله باش هكذا ان شاء الله جميع لي طاب ديال هاد لاغوسيت ديال البرد ديال المنزله اللي صراحه بزاف منكم الكبار والصغار طلبتوها مني الصراحه. قلتوا لي عافاك ما بارطاجي معنا فحال هاد الهميزات ولا بارطاجي معنا هكذايا وصفات ديال البرد ديال المنزله ديال السعال الوليدات الصغار خصوصا وحتى الكبار. فهذه هي الوجيبه البنات وهذه هي الوصفه اللي طلبتوها مني، ها هي جبتها لكم حتى لعندكم. نتمنى غير تنال الاستحسان ديالكم
ونتمنى كذلك تنال الاعجاب ديالكم. المهم هي الوصفه كتغلي ما شاء الله، ريحه ديك الزعتر كتحمق ما شاء الله. الزعتر البنات حاولوا تدخلوه في الاكلات، في الوجبات، في الشهيوات. انا ديما كندخلو في البيتزا الداري بزاف، يعني في الزوج ديالي والبنيته ديالي الله يحفظها ليا ديما كندير لهم الزعتر لانه زوين فعلا. المهم هي الوصفه صافي دابا راه صبحت واجده، ها نتوما شوفوا غلى داك الحليب. نخليها تبرد وندوز مباشره باش نصفيها معكم ان شاء الله. المهم البنات ها هي الوصفه، كنحاولي غير هكذا تحركيها شويه وصافي على بركه الله. هكذايا هادو كلشي ما كنعطيهمش البنيته ديالي لانه ما غتبغيش تشرب ليا شي محلول هكذايا، فكنعطيه ليها سخون يا البنات، غزال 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 في هاد الوقيته ديال البرد. هانتوما شوفوا كيفاش كيجي كيحمق يا البنات. دابا غادي نضيف ليه غير عسيله صافي ونطبقوا معكم. المهم هنا غندير غير العسل ديال السكر، ولكن الا عندك العسل الحر يكون حسن بالشهده يا البنات، كيجي كيحمق غزال حسن من هذا. ولكن انا للاسف ما توفرش عندي العسل الحر، فغادي ندير معلقه غير من العسل هانتوما العسل ديال السكر. هانتوما كيجي سخون كيحمق كيجي شهوه منه يا البنات. البنيته ديالي انا بعدا كتشرب ليا هاد الكاس كامل، كنعطيه ليها قبل ما تنعس، ولكن ماشي بزاف قبل ما، يعني حتى كتبغي تنعس تقريبا، ماشي غادي نعطيه ليها بساعه قبل ولا لا البنات، كنعطيه لها تقريبا غير بربع ساعه قبل ما تنعس صافي كتشربو وكدوز باش تنعس. ما كتبقى تشرب لا ما لا والو باش يبقى في القريجيطات ديالها. من الاحسن انا كندوي مع البنات اولا العيالات اللي عندهم وليداتهم كيكحوا بزاف. انا البنيته ديالي للاسف مؤخرا ولات كتكح بالليل بزاف، هذا هو المشروب كما تنقولوا الزوين اللي كيتقام كما تنقولوا عليا بعد رخيص اقتصادي زوين دغيا. بعدا كنصاوبو لانه ديجا كيكون عندي الحليب، فدغيا كنصاوبو ليها باش هكذا نهار الاخر تمشي للمدرسه. المهم هادشي اللي كاين البنات، هذه هي الوصفه ديال اليوم السهله المهله. وهاد الوصفه باش تفكرتها اكثر بزاف البنات قالوا لي يعني بارطاجيها معنا، وانا ديجا كنت غادي نعطيها للبنيته ديالي قريبه نعس كنت غادي نعطيه ليها، فقلت علاش لا ما نوجدوش ونبارطاجيه معاكم. المهم هذه هي الوصفه البنات اللي كنعمل البنيته ديالي وكنشربها حتى انا كما قلت لكم. شويه ديال البرد مره الصوت شويه كيمشي وكيجي لانه الوقيته ديالو ديال الانسان يمرض شويه وهذا. هي هذه السعاد الدخان الراس الحريق، المهم كلشي البنات نزلات كاملين تيسبونا في هذا البرد، ولكن الحمد لله على كل حال. الدواء الحمد لله كما تنقولوا بالاعشاب المغربيه ديالنا موجود وعطاه الله منذ القديم الزمان كما تنقولوا. ها العسل الحور، ها الشريحه، ها زيت الزيتون، ها الثومه البلديه، حتى الثومه البنات وزيت الزيتون غزاله بزاف الكحه المنزله، السعال، بزاف ديال الحاجات الصراحه زوينه ليهم الثومه وزيت الزيتون. ولكن انا كنبغي نعطي للبنيته ديالي شي مشروب هكذا يكون على حقه وطريقه، وراه غنعطيكم وصفه الشريحه الا طلبتوها مني في التعليقات، وكذلك الا لقيت تفاعل كبير على هذا الفيديو غادي نبارطاجيها معكم. انا كناخذ غير الشريحه كما تنقولوا حنايا ديك الصغيوره، هذيك هي اللي كناخذ، هذيك كتحمق البنات كتبقى مرخيصه وفي نفس الوقت زوينه بزاف وريحتها وكما تنقولوا بليديه هكذاك كيوت. كنعطيها للبنيته ديالي حتى هي دقه بطله ميم با البنات تقريبا المره الاولى المره الثانيه صافي البنيته ديالي ما كتبقى لا تكح لا حتى شي حاجه. ولكن دابا كنعطيها هاد الوصفه هادي لانه كتجي سخونه، هانتوما ما شاء الله كتسخن بها حتى لو كور ديالها. اي حاجه البنات سخونه راه مفيده للوليدات الصغار. فديك المعلقه ديال العسل راه كتكون دابت من طبيعه الحال، وكيتبنن هاد الحليب هذا بداك الزكينجبير شويه ديال القرفه وشويه ديال الزعتر، يعني كيتبنن هاد المحلول هذا حتى كيجي بنين ولذيذ
والله العظيم البنات واخا يكونوا وليداتك مثلا ماشي من محبين الزعتر ولا ماشي من محبين سكينجبير، مع هاد المعلقه ديال العسل شويه ديال القرفه ولا الدارسي اللي ديجا بننات لينا المحلول، كيولي المحلول غزال وكيعطيك واحد الريزولتا اللي هي كتحمق. المهم غير ما بغاتش تجربوا، نتمنى البنات ما تخليوش عندكم هذه الوصفه لانها اقتصاديه زوينه. بارطاجيوها في لي جروب، بارطاجيوها في مواقع التواصل الاجتماعي عامه باش تعم ان شاء الله الجميع. وما تنسوناش من لي لايك، الاشتراك ديالكم سور ماشين مع تفعيلكم زر الجرس. غرو بيزو ليكم، نتلاقى معكم في فيديوهات مقبله. الى اللقاء.